تعالوا شوفوا شو طبختنا اليوم. نسوي مجدرة. هلا أهم شي لازم يكون عنا العدس. العدس فيه نوعين، في نوع من العدس اللي بيجي حبته صغيرة هيك أسمر، وفي هذا. هلا أنا هذا متاح لي. والبرغل، البرغل الخشن طبعا. هلا أهم شي نحدد الكمية اللي بدنا نستخدمها، قديش بدنا نستخدم مثلا حسب أفراد البيت يعني، أو بدك إياها كميتها كبيرة أو قليلة. تمام. في ناس تعمل كاسة بكاسة، كاسة برغل كاسة عدس. في ناس تعمل لا، كاسة عدس مع كاستين برغل. هاي بترجع لكم. أول شغلة شو بدنا نعمل؟ بناخد الكمية اللي بدنا إياها، بعدين شو بنعمل؟ بننقيهم، هن نضاف يعني، بس لازم ننقيهم، في شغلات ناعمة وهيك بيناتهم، بركي طلع حجر بركي طلع شي، بنقيمهم. بعدين بناخدهم نغسلهم، بننقعهم هيك شوي شي ربع ساعة، وبعدين على السلق. هلا بورجيكم كيف نسلقهم. البرغل ما بينتقع طبعا، بس بينغسل وشو اسمه على الطبخ دغري. هلا هون انا حطيت العدس بعد ما غسلته ونقعته، طبعا تأكدت انه ما في لا بحث ولا شوائب ولا شي. تمام. حطيت بصلة صغيرة مشان تعطي نكهة. هلا قد حطيت المي؟ حسبت كاسة عدس مع كاستين برغل، يعني 3 كاسات مي، بس ممكن نزيدهم نص كاسة أو كاسة تانية معهم، لأنه بيغب بيشرب العدس. تمام. آخر شي وقت بدنا ينسلقوا بنرجع بنحسب المي اللي زادت، ممكن تنقص ممكن تبقى على حالها، النقص بدنا نزيدها. هلا قد ايه بياخدوا؟ هلا رح نتركهم يغلوا، نتركهم هيك شي 15 دقيقة ونشوف، إنه هذا النوع بيستوي بسرعة. تمام. ممكن ياخدوا أكتر ممكن ياخدوا أقل، بنشوف. تعالوا شوفوا شلون المي، العدس غب المي كله، شايفين؟ لا العدس هو استوى. تمام. بس لازم نظبط عيار المي مشان يطلع معنا البرغل مو مخبوص، تطلع كل حبة بحبتها. هلا بنقيمهم وبنشوف المي قديش، وعلى قدها بنكمل. هلا هون لازم نحط زيت الزيتون، هذا أساسي. تمام. تعالوا نشوف هاي البصل هون عنا. تمام. هلا لازم نقليه، طبعا ما بيتقلى غير بزيت الزيتون. كل ما كان زيت الزيتون ظريف، نوعية ظريفة، كل ما رح يعطيكي طعم أطيب وأطيب. تمام. يعني هذا أهم شي. هلا بنظبط عيار الزيت أكتر، بنقليهم، لازم يصير لونهم ذهبي، لازم. الزيت تبعه بعد ما نخلص بنقيم البصل، والزيت تبعه بعد ما نطبخ البرغل مع العدس ويتشرب المي وكل شي، آخر شي قبل ما نسكب بنحط الزيت معهم. ليه؟ حتى ما يتشربون البرغل ويصفوا ولا طعمة. طيابتها هيك يعني. تفضلوا معانا حلاوة الجبن مع القهوة، نوعا بطبخ. هلا هون أنا حطيت ملح، رشة ملح عليهم. تمام. خليهم شو يذبلوا بسرعة. تمام. لحديت ما ياخدوا اللون اللي بدي اياه. هلا هي هيك لونها البصل كتير كتير منيح. تمام. هذا اللون اللي بدنا اياه الحلو، اكثر من هيك بتحترق، بتصير طعمة البصل محروقة. هلا هيك لونهم ذهبي. هلا بنقيمهم ونخلي الزيت. هلا هون البرغل حطيناه، طبعا زبطنا عيار الملح. هلا الزيت ما ححطه لحديت ما ينطبخ، بآخر مرحلة بنحطه. تعالوا نشوف كيف طلعت. هلا هون شربت المي البرغلة، شوفوا. هلا بعد ما شربت المي فينا شو ننوص تحتهم لسه، لانه في شوية مي. تمام. بس تشرب المي بننوص تحتهم، يعني شغلة 10 15 دقيقة. شايفين ما احلاها بعد ما نشفت، هيك بدها تطلع، هيك مالها مخبوصة، كل حبة بحبتها. شايفين ما احلاها، البرغلة مستوية، العدسة مستوية. تمام. هلا هون بننزل عليها الزيت. تمام. شايفين. شلون عم تبقبق شغلة. هو اللي بيعطيها هلا النكهة. ليش؟ لأنه نكهة البصل كلها موجودة بالزيت. البخار ما عم اقدر نسوي لكم، بس حركن تحركة بنرجع. وبهيك خلاص انتهت اكلتنا. هيك سكبنا الغدا. شو بدكم تاكلوا قدامها؟ طبعا مخللات وكل شي، شغلات خضرة، سلطة اساسي، ممكن تحطوا لبن، تاكلوا لبن. تمام، تفضلوا معانا.